الحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا من خير أمة أخرجت للأنام تأمر بالمعروف وتنهى عن الآثام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه من ربنا أفضل الصلوات وأتم السلام، وعلى آله وأصحابه البررة الكرام ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم وعلى شرعه مستقام. شخصيتنا اليوم من الشخصيات الفذة وقاماتنا الإسلامية في التاريخ الشامخة السامقة ومن قدواتنا العظيمة، وأصدقكم القول إذا قرأت سيرته أو تحدثت عنه برهبة، وما قرأت سيرة أحد من أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام كمثل قراءتي لسيرة عثمان رضي الله عنه بن عفان، ذلك لأن الملابسات والوقائع والأحداث التي أحاطت بتاريخه رضي الله تعالى عنه وما حصل فيها من التشويه والكذب والتزوير والطريقة التي قتل بها تجعلنا أمام قامة شامخة وسامقة، وفي نفس الوقت نتعاطى تاريخه بشيء من الرهبة والخوف. ولعل هذا لأن الملائكة تستحي منه ورسول الله يستحي منه، وكتب الله على كل قارئ لسيرته أن يقرأ سيرة عثمان على استحياء. هو عثمان ابن عفان ابن أبي العاص ابن أمية ابن عبد شمس ابن عبد مناف ابن قصي ابن مرة ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر، يلتقي نسبه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في عبد مناف. أمه أروى بنت كريز ابن شمس ابن عبد مناف، غير أن أم أروى هي أم حكيم البيضاء بنت عبد المطلب عمة النبي عليه الصلاة والسلام، بمعنى حبوبته أمه عمة الرسول لزم طوالي باختصار، لأنه هو عثمان بن عفان أمه أروى أبوها كريز ابن حبيب ابن عبد شمس ابن عبد مناف ابن قصي، وأمها أروى اللي هي أم عثمان أروى رضي الله تعالى عنه، أمها البيضاء بنت عبد المطلب وهي عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. عثمان بن عفان تزوج من النساء أولا رقية، وتزوجها إبان إسلامه، وقيل أنه تزوجها قبل البعثة، وذلك أن سعدة بنت كريز اللي هي أخت أروى خالة عثمان رضي الله تعالى عن عثمان أخبرته أنه سوف يتزوج بامرأة زوجها عظيم، وكانت من اللائي يتكهن في الجاهلية، فرقية كانت تحت عتبة ابن أبي لهب، ثم بعد ذلك طلقها وفارقها، فتزوجها هذه السيدة المباركة بنت السيد المبارك رضي الله تعالى عنها، تزوجها عثمان رقية. ولما كتب ابن عساكر الأوائل قال في الأولين والآخرين لم يغلق الباب على ابنتي نبي إلا عثمان بن عفان، لأنه بعد رقية وقد مرضت أيام بدر فمارضها رضي الله تعالى عنه، وماتت بعد بدر مباشرة، وقسم النبي صلى الله عليه وسلم لعثمان سهما في جملة من حضر، لأنه تأخر بأمر النبي صلى الله عليه وسلم. ثم تزوج بعد السيدة رقية بأم كلثوم، وقد أنجبت له رقية ابنه عبد الله وكان به يكنى، ولذلك قال عنه الذهبي في سير أعلام النبلاء: عثمان ذي النورين وصاحب الهجرتين والمصلي إلى القبلتين وزوج البنتين. في الأولين والآخرين ما في زول الزوج بنتين بتاع النبي من آدم عليه السلام لحد القيامة تقوم، غير عثمان ما في. ولذلك في بعض الروايات وإن كان في إسنادها مقال قال له: لو كانت لنا ثالثة لزوجناك، ولو كانت لنا 40 بنت لزوجتك الواحدة تلو الأخرى يا عثمان. عثمان رضي الله تعالى عنه تزوج بعد ذلك بفاتخة بنت غزوان ابن جابر، وولدت له عبيد الله من أولاده، ثم تزوج بأم عمرو بنت جندب ابن عمرو الأزدية، وهذه ولدت له معظم أبنائه خالدا وعمرا وعمر وإبان من أكثر الرواة عن أبيه عثمان، إبان بن عثمان، وولدت له مريم. ثم تزوج بفاطمة بنت سعيد بنت الوليد المخزومية، وولدت له الوليد وسعيد. ثم تزوج رضي الله تعالى عنه بأم البنين، وهذه أنجبت له ابنه عبد الملك.
ثم تزوج رضي الله تعالى عنه برملة بنت شيبة بن ربيعة، وهذه أنجبت له أم إبان وأم عمرو وعائشة من بناته. ثم تزوج بنائلة بنت فرافص الكلبية رضي الله تعالى عنها، وأنجبت له ابنته مريم الثانية، عنده مريم 2. ولما مات رضي الله تعالى عنه كان في عصمته 4 نسوة، ده يوم ما مات، أم البنين ورملة وفاتخة ونائلة بنت فرافص الكلبية. أول حاجة بيته، نتكلم عن بيته، دي الناس البيت. طبعا في ناس لحد ما يموت مش لا في زول بيجيب خبره ولا ناس بيته. الزول لما يكون عظيم الناس بيبهروا حتى في بيته، ما بخلوه، يعني حتى ناس بيته يتعرفوا، دي الناس البيت. الفضائل التي جاءت عن عثمان رضي الله تعالى عنه كثيرة جدا، يقسمها العلماء إلى قسمين: فضائل ذكر فيها عثمان وغيره، كحديث أبي سعيد وحديث أبي موسى وحديث أنس الذي هو في الصحيحين، أن النبي صلى الله عليه وسلم أجلسهم على الباب فكان يطرق، سبحان الله، كانوا يأتون أو يأتي هؤلاء كأنهم جاءوا بترتيب قدره الله. جاء أبو بكر قال بشره بالجنة، ثم جاء عمر فقال إذن له وبشره بالجنة. فلما طرق عثمان قال من بالباب؟ قال عثمان، والباب يقال له باب قف، أي باب جنينة في بير. فقال بشره بالجنة على بلوى تصيبه، بشره بالجنة على بلوى تصيبه. فبشر عثمان ودخل. لما دخل كان النبي صلى الله عليه وسلم جالس إلى البئر وقد تدلت أقدامه، فجلس عن يمينه أبو بكر ودل، وجلس عمر. أما عثمان جاء وجلس مقابلا لهم بعيدا. قال أهل التفسير هذا يدل على اجتماعه مع النبي وصاحبيه، غير أن قبره انفرد وقبر هؤلاء اجتمع، يعني قبور هؤلاء اجتمعت وقبر عثمان رضي الله عنه انفرد. ورواية بشره بالجنة على بلوى تصيبه هي رواية متواترة في الصحيحين وفي غيرها من كتب السنة. وكذلك جاء في مناقبه، والحديث في صحيح مسلم، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان جالسا فدخل عنده أبو بكر وقضى حاجته ومضى، وكان ثوبه قد ارتفع حتى ظهر بعض فخذه. ثم جاء عمر وفعل ذلك، جلس وقضى حاجته وخرج. فلما جاء عثمان اعتدل في جلسته صلى الله عليه وسلم وسوى ثوبه حتى جلس عثمان وقضى حاجته وخرج. فقالت عائشة وقد سألته عن لماذا خص عثمان بذلك، قال يا عائشة إن عثمان رجل حيي، ولو أني أذنت له بذلك ما قضى حاجته، ألا أستحي من رجل تستحي منه ملائكة السماء. والحديث في صحيح مسلم. ولذلك كان يقول أصدق أمتي حياء عثمان، له حياء قوي جدا، حتى ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة، إن عثمان رجل حيي تستحي منه الملائكة. هذه روايات بعضها في المسند، ولكن الرواية الصحيحة هي في صحيح الإمام مسلم رحمه الله تعالى. أما هنالك أحاديث ذكر فيها عثمان وحده، وجاء فيها ذكر عثمان وحده. من ذلك حديث ابن عمر في الترمذي، قال ابن عمر بينما أنا جالس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا برجل من بعيد قد تقنع، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم إنه ستكون فتنة ويقتل فيها المقنع ذاك مظلوما. قال ابن عمر فتبعته فإذا هو عثمان ابن عفان رضي الله تعالى عنه. عثمان وقع اختياره كخليفة ثالث، وهو أطول الخلفاء حكما، فقد حكم 12 سنة وبضعة أشهر، 4 أشهر أو تزيد، 12 سنة، أكثرهم عمر ثم عثمان رضي الله تعالى عنه. وعثمان من فضائله ومناقبه أن النبي صلى الله عليه وسلم يوم الحديبية أرسله يفاوض أهل مكة، ولما جاء الخبر بأن عثمان قد قتل جاءت البيعة. قال ابن عمر لو علم النبي صلى الله عليه وسلم في أصحابه أعز عنده من عثمان لأرسله. ولما بايع وبايع الناس وضع يده الأخرى فوق أيدي الناس وقال هذه عن عثمان، لو عثمان حي لو ما قتلوا دي برضو يبايع معانا على الموت. فكأنه شهد بيعة الرضوان. وكانوا 400 رجل و1000، لا يدخل النار من بايع تحت الشجرة. ولم يتخلف إلا الجد ابن قيس، وكان منافقا تخلف خلف شجرة أو خلف بعيره. والخير أقسام، حسب ما حصل أي قتال ذاته هو قاعد في موت بالجد. لو بايع أزود كان دخل في المسألة دي أبا يبايع، وزي ده الله بخليه يبايع ذاته.
زي ده كان جاي يبايع ذاته في حاجة بتجره بتوديه هناك، زي ده ما بينفع ذاته. أي زول بايع تحت الشجرة ما بخش النار نهائي. هم 1400 صحابي رضي الله تعالى عنهم أجمعين. عثمان رضي الله عنه عرف بكثرة العبادة، عرف بكثرة العبادة. وناسب أصلا شوف يا إخواننا، عثمان قدم على علي، ولذلك يقول ابن عمر والحديث في البخاري: من قدم عليا على عثمان فقد أزرى بالمهاجرين والأنصار. ده اجتهادهم قدموه، خلاص معنا أنت بتغلط الناس دي كلهم. ولذلك جاء في الحديث أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رأيت كأن ميزانا نزل فوضعت في كفة والأمة في كفة فرجحت بها، فوضع أبو بكر في كفة والأمة في كفة فرجح بها، فوضع عمر في كفة والأمة في كفة فرجح بها، ثم وضع عثمان في كفة والأمة في كفة فرجح بها، ثم رفع الميزان. عثمان بن عفان يا إخواننا أنا بتجيني رهبة، لأن عثمان بهذه الفضائل وهذه الخصائص وهذه الميز بالرغم من ذلك لم يسلم من الطعن للأسف الشديد. وبالمناسبة شهد محمد بن مسلمة وزيد بن ثابت وغيرهم أن الهدى مع عثمان، وأن الذين خرجوا على عثمان كانوا على باطل. بل والدليل على أنهم كانوا على باطل بعد أن قتلوا عثمان نهبوا داره ونهبوا بيت مال المسلمين. دي الناس داير لهم دين؟ ما قالوا زود غلطان، قول غلطته وقتلته، ما في حاجة يذبح لك أصلا انك انت تقتله بعد تنهب المال. وقتل عثمان سوف نتحدث عنه في درس منفصل. عرف عثمان رضي الله عنه بطول العبادة، حتى كان ابن عمر يقول في قول الله تعالى: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قال هو عثمان، ما في ذلك شك، كان يقول هو عثمان. قال طلحة بن عبيد الله، ونقل ذلك الذهبي في سير أعلام النبلاء بغير ما طريق ورد أن عثمان رضي الله تعالى عنه بعد صلاة العشاء وقف عند الحجر الأسود مقنع، قال: جئت أزاحمه طلحة فإذا هو عثمان، وقف يصلي قيام الليل فما زال يقرأ القرآن حتى ختم القرآن في ركعة، وأذن أذان الفجر فكانت له وترا وقيام ليلة. فد ركعة وقف يصلي يقرأ وماشي يقرأ وماشي لحد ما كمل القرآن في ركعة، والفجر أذن من بعد العشاء، فد وقفة لحد الفجر أذن، فد ركعة كانت له وترا وقيام ليلة. قال ابن الحافظ الذهبي: وهذا أثر وتواتر بغير ما طريق. يعني ذات الموضوع ده من كثرة ما مشتهر ما داير له إسناد ذاته، كثير رووا الكلام ده عن عثمان رضي الله عنه. أما أكثر ما يميزه يا إخواننا، أي زول عنده ميزة، أكثر ما يميزه إنفاقه في سبيل الله. والمال صعب، الزول يدخل يده في جيبه يقرر يطلع 20,000 يمرق 5,000، والله كلك بجد، والله القروش دي حارة كيف. الزول بعد ما يطلع يقول لك اسمع، يطلع 100,000 يقول دي باكر بدالي زول مسكين، والله كان أصبح باكر كان ادى 10,000 تعال سألني تديها في الليل ذاك طوالي، والله ليه باكر بتقلب. بيقول لك المرأة حق اللبن والأولاد داري حق المدرسة، بتنقص تنقص تنقص لحد ما الشيطان يقول لك الله ما أمر بهلاك، انت في رقبتك محتاج. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. وبالتالي عثمان بن عفان ده في الإنفاق والله يا إخوان ما رأيت مثله بالجد. بئر روما اشتراها ب35,000 درهم وجعلها خالصة للمسلمين. أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يزيد في المسجد، لذلك قال أهل السير: اشترى عثمان الجنة من رسول الله مرتان أو مرتين. اشترى مرتين، قال اللي يعمله يكون يخش الجنة، يشتري بالروم يدول الجنة، اشترى طوالي ما قال خلاص الجنة كفاية. بعد فترة قالوا: من يجهز جيش العسرة وله الجنة، جهزه عثمان. أنا لو كنت محله أقول الجنة كم مرة، ما خلاص اشتريتها أنا ضمنتها، شوف لك زول تاني. أنا لو كنت في محله أقول كذي. اشترى الجنة مرتين، قالوا الجنة اشترى، تاني قالوا الجنة برضو اشترى. اشترى الدار المجاورة للمسجد وقال: من يشتري الدار وله الجنة، اشتراها. في الكعبة أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يزيد بعد فتح مكة، قال: من يشتري الدار المجاورة له الجنة، اشتراها عثمان. أصلا في الإنفاق ده جيش العسرة جهز جيشا كاملا. يا إخواننا والله يا أخي أنا ما بعرف الناس دي بيفهموا كيف. يا إخواننا نحن الدين ده ما عملنا فيه أي حاجة، قاعدين تحت المكيفات والمراوح كويس وما شاء الله مبسوطين. عثمان بن عفان جهز جيش العسرة، جاب 940 بعير و60 فرس. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يشاركني فيها رجل لا بخطام بعير ولا لجام فرس. قال حتى عقال البعير الحبل جابوا، ما لما جاء الموضوع بيجيبوا بنجدوا لجد، جاب الشيء كله. بعد ده جاء بال40 أوقية من الذهب وضعها بالنبي صلى الله عليه وسلم، وجاء بالدنانير يضعها، حتى قلب النبي صلى الله عليه وسلم الدنانير وقال:
ما ضر ما فعل عثمان بعد اليوم، اللهم إني أمسيت عنه راض فارض عنه. غفر الله لك يا عثمان ما أسررت وما أعلنت وما هو كائن منك إلى يوم القيامة. قال له أي حاجة تعملها تاني الله بيغفر لك، مع أنه ما عمل حاجة غلط ذاته. عثمان بن عفان كان عنده إجلال للنبي عليه الصلاة والسلام. لما منبر النبي صلى الله عليه وسلم كان 3 درجات، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يقف على الدرجة الثالثة ويخطب. فلما جاء أبو بكر أبى أن يقف على الدرجة التي كان يقف عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم تأدبا، فوقف في الدرجة الثانية. فلما جاء عمر أبى أن يقف لا على درجة النبي لا ولا على درجة أبي بكر، فوقف في الدرجة الأخيرة. ثم جاء عثمان في أول خطبة يخطبها وقد قدم للخلافة في 3 أو 4 من محرم سنة 14 هجرية، فلم يجد بدا أن يقف على مكان النبي صلى الله عليه وسلم. شوف التحدي ذا، يعني حيجي وين؟ ما في طريق أصلا. فوقف، فلما لامست أقدامه الموضع الذي كان يقف عليه النبي عليه الصلاة والسلام أخذته الهيبة وارتج عليه وما استطاع أن يتكلم. قال السلام عليكم وقعد. لما وقف يتكلم بعد الأذان ما قدر ينضم، ما قدر يقول أي حاجة. فلما طال انتظار الناس خنقته العبرة. شوف الأدب ده عليك الله، ويقف في محلة الرسول صلى الله عليه وسلم. الموضوع ده أثر عليه تأثير، خنقته العبرة. ثم قال لهم أقصر خطبة في التاريخ بعد خطبة النبي صلى الله عليه وسلم وأبلغ خطبة. قال لهم أنتم إلى خليفة فعال أحوج منكم إلى خليفة قوال، ولئن عشت لتأتينكم الخطب تترى وسيجعل الله بعد عسر يسرا. ثم نزل من المنبر أقيم الصلاة. قال له خطبة، لكن خطبة عجيبة. عثمان بن عفان لما كان خليفة يقول الناس أنه كان يولي أقاربه، وأي بأس في أن يولي الرجل أقاربه إن كانوا أكفاء، ما في بأس. بل حتى لما بدأ علي رضي الله عنه في الكوفة يولي ابن عباس وقثم وغيرهم من أهله، قال بعض أهل الكوفة ولما خرجنا على الشيخ الكبير؟ يا إخواننا كونه تولي الأقارب، عمر بن الخطاب ما كان يولي الأقارب، هذا نهج وضعه من باب الورع، ليس هذا نهجا عاما لكل الخلفاء. فهو يولي من أقاربه من يثق فيه وقد يكون ناصحا له. وبالتالي حتى المؤاخذات التي أوخذت على عثمان رضي الله تعالى عنه لم تكن كافية ولم تكن مبررة لثورة مسلحة لولا أن قادها أهل السوء وأهل الضلال، ونسأل الله السلامة والعافية. عثمان ابن عفان رضي الله عنه لما كان خليفة قال سبحان الله يجلس بين الأذانين يسأل الناس عن أسعار السوق وعن أسعار المواد والتموين الحاصل كيف والأكل كيف. وكان الناس كما قال الحسن البصري قتل عثمان لأن الأرزاق كانت دارة والعدو متقى. ولقد كان عثمان يقف في المنبر ويقول للناس اغدوا إلى أعطياتكم من العسل والسمن، لكن الناس بطروا النعمة. ما في ناس بعد ما يأكلوا ويشربوا يقول لك اوعد ننظره، يقول لك ما حكم كده ليه، ما قال كده ليه. يا اخواننا زول ما عاش العصر، تحكم على العصر كيف انت؟ الزول كان عايش العصر قدر كل مسألة بتقديرها. وبالتالي كل كلام عن عثمان رضي الله عنه مرفوض بالمناسبة. وبالتالي شوف يحكي ابن سعيد ابن يربوع ابن عنكثة المخزومي قال كنت طفلا صغيرا أجري وراء الطير، يا عبار الطير. قال فإذا بالمسجد فيه زيادة وبناء وفي البناء طير، فدخلت المسجد فإذا بشيخ كبير قد رقد لم أر أحسن منه وجهه. قال فلما رآني قال ابن من أنت؟ أنت ود منه؟ قلت ود سعيد ابن يربوع ابن عنكثة المخزومي. قال له أيقظ ذاك الغلام. قال في واحد تاني راقي جنبه. قال أيقظته فكلمه وقال لي أقعد. قال فجاءني ب1000 درهم وحلة. قال له هذا حقكم من بيت المال. قال أخذتها وذهبت إلى أبي فقال من أين أتيت؟ قلت له وجدت شيخا عجوزا في المسجد فوصفته له. قال يا أخي قبحك الله، هذا أمير المؤمنين عثمان، هذا أمير المؤمنين عثمان. وكان لعثمان رضي الله عنه خاتما نقش عليه آمن عثمان بالله العظيم. ده نقش الخاتم بتاعه، نقش عنده خاتم ما كاتب في نقش الخاتم آمن عثمان بالله العظيم. والله فعلا آمن، والله زول ما آمن مطلع القروش دي. والقصة مشهورة أنه لما في خلافة عمر في عام الرمادة لما جاءت قوافله وتلقاه التجار يقولون يا عثمان بكم البضاعة؟ قال بكذا. قال نعطيك ضعفها. قال زيدوني. في ناس قالوا نعطيك يعني 3 أضعافها، وصلوا 5 أضعافها. قال لا بنربحها 5 مرات، قدروا راس المال 5 مرات. قال زيدوا.
قالوا يا عثمان ما عهدنا عليك جشعا؟ قال لقد زادني ربي وأعطاني الحسنة ب10 أمثالها. من يزيد؟ يزول عنده أكثر؟ قالوا لا، فقسمها على فقراء المدينة. تجارة كاملة بالله في زول بيعملها. زول في الدين ده 5000 ما دفعها، يجي يطعن في عثمان بن عفان. 5000 ما دفعها، يجي يطعن في عثمان بن عفان رضي الله عنه. عثمان رضي الله عنه كان ينفق، وعرف عثمان رضي الله عنه بإنفاقه. يا أخي قال له غفر الله لك يا عثمان ما أسررت وما أعلنت وما هو كائن منك إلى يوم القيامة، ما ضر ما فعل عثمان بعد اليوم. بالله يزول يقولوا فيه كلام قدر ده، بالله تاني البيدن انهم فيه منه يقولوا فيه كلام قدر ده. عثمان ابن عفان رضي الله تعالى عنه فضائله جمة واجتهاداته عظيمة. يكفي قال أهل السير من أعظم مناقب عثمان رضي الله عنه هذا المصحف، جمع الأمة على مصحف واحد إلى يوم الدين. أي زول اقرأ حرف في تراويح ولا براو عثمان عنده أجر. تقول لي شنو؟ جمع الناس على مصحف واحد. لما جاءه حذيفة جمع الناس، شوف الفهم ده، عارف جمع الناس على شنو؟ جمع الناس على آخر عرضة عرضها جبريل على النبي عليه الصلاة والسلام. آخر قراءة عرضها النبي عليه الصلاة والسلام على جبريل، وجبريل شاهد عليها. آخر عرضة دي مسكة، وبعد ذاك جعل هذا هو المصحف الأصل، وكل الروايات قائمة على هذه المسألة. جمع الناس على مصحف واحد رضي الله عنه، رضي الله عنه وأرضاه. عثمان بن عفان رضي الله عنه والله هو صاحب المناقب الجمة. والله مثلنا لا ينبغي أن يتكلم، والله مثلنا لا ينبغي أن يتكلم عن عثمان. والله مقامه أكبر، والله مقامه أكبر أن يتكلم عنه أمثالنا. رضي الله تعالى عن الخليفة الراشد، رضي الله عن ذي النورين وزوج البنتين وصاحب الهجرتين الذي هاجر بالسيدة رقية إلى أرض الحبشة. أسأل الله تعالى يجمعنا وإياكم به في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم بارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.